لك انا ابوكي يا سعاد، ابوكي. لك يسلم لي هالوش ما احلى. عشا جاهز ابن عمي؟ ايه لطفية، قومي تعشي معنا. والله يا ابن عمي ماني حسناني، خلي درتي تجيب لي العشاء لهون لعندي على التخت. ايه على عيني. هدى جيبي الاكل للطفية، خطي مو قدرانة تقوم من الولادة. وقديش بدها لتحسن تقوم من ولادتها ابن عمي؟ كم يوم مو هيك؟ لا شو كم يوم؟ لسه بدي شهر لحتى اقوم من الفرشة. شهر بحاله؟ ايه شو لكان درتي؟ مفكرتيني مثل قطاط بولد من هون وبقوم من هون؟ معلش هدى معلش، ساعديها للطفية. هلا بكره انت بس تلدي، مين بده يساعدك؟ مو لطفية؟ يلا روحي جيبي الاكل. رح تحركي. حاضر ابن عمي حاضر. شيء.